خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي كنعتبره مهم جدا من اجل حماية اموالكم في البنك. فالكثير منا سمع ان الناس اللي مشاو لهم فلوسهم من البنكه، وكثير منا تيطرح تساؤلات كيفاش هاد الناس ممكن انهم يمشيو لهم فلوسهم من ال compte bancaire. شخصيا كنهضر على تجربتي الشخصيه، من 2011 ل 2024 دزت مع مجموعة من الابناك، والحمد لله ما عمر وقع لي اي مشكل ديال ان فلوسي طاروا او لا تسرقوا لي فلوس ولا حتى شي حاجه. علاش؟ لانه tout simplement انا كنطبق بعض اللعيبات اللي غادي ن partager هم معك في هذا الفيديو، واللي ان شاء الله غادي تستافد منه، ونتمنى كذلك انك ت partager ه مع العائلة ديالك، لانه اصبح الان حساب بنكي شي حاجة اللي هي ضرورية في حياتنا اليوميه. فالعديد من الناس عندهم حساب بنكي ولكن ما كيعرفوش كيف يحميو فلوسهم اللي كاينين في هذاك الحساب البنكي. غنبداو باول حاجة وهي ال guichet automatique، يعني انت ملي كتبغي تمشي tirer فلوس شنو هما الحوايج اللي خاصك دير؟ ما تمشيوش لل guichet خشي la carte و tirer الفلوس، لا. اول حاجة ملي كتكون قدام ال guichet رد البال، البلاصة فين كتخشي la carte كتكون واحد اللعيبة خضراء. هذيك اللعيبة خضراء دايرها البنكه باش تحميك من سرقه بيانات البطاقة الائتمانيه، ولكن في بعض الاحيان كتكون ديال دوك الشفاره هما اللي ملصقينها تما. فاول حاجة تنمشي كنشد هذيك اللعيبة خضراء كنحرك غير بشويه، عندك اخويا تمشي تنتقى، تتحرك غير بشويه، راه غير appliquer عليها واحد شوية la force باش الا تنتقات عرف راه شي واحد اللي ملصقها تما على l'agence. هذه اول حاجه. ما تنتقاش، خشيت la carte، نحاول انني نشوف ال keyboard ولا داك ال clavier فين تت taper داك ال PIN، تنحاول بيديا من الجناب نحاول نقلعو. هذاك تيكون ديال البنكه كيكون لاصق مزيان، الا تقلع يعني راه شي واحد ملصقو. ثالث حاجه، انت قدام ال guichet كاين البلاصة اللي كيخرج منها الضوء في ال guichet اللي كتكون الفوق، كنطلع عليها وكنشوف يلا تكون شي كاميرا تمايا. اذا ملي ما كنلقاش هذا الشيء كامل كنرد البال البلاصة اللي كن tirer الفلوس. بعض المرات كيديروا cola spéciale تمايا، يعني انت ملي كتخشي ودير الكود وهذا ما كيخرجوش الفلوس، كتمشي فحال كيجي هو من وراك يحيد هذيك ال cola spéciale وي tirer الفلوس. اذا هادو هما اللعيبات اللي خاصني ندير ملي كنكون قدام ال guichet. دابا غادي نجيو للبطاقه الائتمانية في حد ذاتها. جاك شي SMS قال لك اودي ال compte bancaire ديالك مثلا خصك ت modifier ليه ال mot de passe، جاك شي اتصال هاتفي ربحتي معنا شي حاجه، جي اي حاجه، اي حاجة وقعت لك في حياتك اليوميه، طلب منك شي حد كما بغى يكون معلومات ديال البطاقة الائتمانيه، يعني كنهضر على هذا الكود هذا، ما عمرك تعطيه لشي واحد، هذاك الكود ديالك هذا اولا. ولا كنتي انت اللي كتفرج فيا كتخدم في الانترنت، بعض المرات كيقدروا يوقعوا لك مشاكل مع دوك الشركات اللي كتخلص، فهذوك الشركات تنعطيوهم غير الارقام الاخيرة الاربعة الاخرين، ما عمري تنعطي la carte كاملة الكود، تنعطي الاربعة الارقام الاخرين. ثاني حاجة خاصك تعرف اخي اختي ان هذا الكود اللي تيكون لور اللي تا هو مدرقو، هذا راه هو ال code PIN ديال la carte اللي بغيت نشري اونلاين. يعني الا شي واحد عطيتيه هذا الكود وزدتيه هذا بالاضافة la date d'expiration ديال la carte، راه صافي يقدر انه يشري sur internet بلا ما يحتاج ليه. فلهذا هذا الكود هذا ما كنعطيوش لشي واحد، هذا كذلك سري خاص بك، ما خاصك تعطيه لشي واحد. دابا بغينا نشريو من الاونلاين، بغيت نشري شي حاجة عجبتني في الانترنت، شنو هما الحوايج اللي خصني نرد لهم البال؟ بطبيعة الحال انا كنفضل ان المواقع اللي تشريو منها ديما تكون مواقع اللي معروفة او لا تطبيقات معروفه. شي حاجة اللي ما معروفاش ما تزعمش معاها، لانك انت انسان اللي كيستخدم التكنولوجيات الحديثة بواحد الشكل من البساطه. من الافضل اخويا كاع ما تشري انت ولا اختي كاع ما تشري، ولكن الا كان شي موقع معروف او لا غير ذلك، او لا بغيتي تخوض تجربه في شي موقع، شنو هما الحوايج اللي خصك ترد لهم البال؟ اول حاجة ال HTTPS، اي موقع بغيت ندخل ليه يكون HTTPS. ثانيا قبل ما نشري، يعني اللي تطلبوا مني نشري راه كيبان لك واحد اللوغو، الا كانت عندك la carte Mastercard راه تكون مكتوبة عندك هنا ماستر كارد ولا Visa Card. الا بانت لك ماستر كارد ولا Visa Card خاصك تلقى ديك ال bouton ديال شري، تلقى Mastercard secure code او لا تلقى verified by Visa. Alors هاد اللعيبة هادي اش كتعني؟ كتعني انه في حال كاع الا عطات المعطيات ديال البطاقة الائتمانية ديالك وبغيتي تشري، كتصيفط واحد الكود للتليفون، وهذاك الكود هو اللي خاصك ديرو باش تتم عملية الشراء، لانه كاينين شي مواقع ما كيكونوش م activer ين 3D Secure، فكتلقى انت ان فلوسك مشاو لك. هذا من جهه. ثاني حاجة انه الا كنتي بغيتي تشري في الانترنت، الله يجازيك بخير، في l'application ديالك اللي عطاك البنكه راه كتقدر activer ال dotation désactiver ها. كاع الابناك دايرين لك هذه المسالة هذه، يعني ملي نشري ن désactiver ال dotation ديالي من بعد عملية الشراء. واحد المسالة اخيره، انا كنفضل كشخص انه ما نشريش ب la carte bancaire directe، يعني احسن حاجة الا كان بالامكان ديالك ان la carte bancaire ديالك ديما ليها PayPal وشري بال PayPal، لان معلومات البطاقة الائتمانية ديالك ما كت enregistrer اش في la base de données ديال الموقع اللي شريتي منه، وبالتالي في حاله الا وقع شي اختراق لهذاك الموقع او الى غير ذلك وتم سحب معلومات البطاقة الائتمانية، ما كيقدروش انهم يسحبوا معلومات البطاقة الائتمانية ديالك. ولهذا قلنا انه في حال كاع الا شريتي désactiver المسالة ديال ال dotation او لا. تاكد من ان الموقع فيه verified by Visa او لا Mastercard secure code، باش هكا تقدر انك تحمي راسك في الاونلاين وكذلك في ال offline. وكتبقى واحد النقطة مهمه، هو انه الا كنتي كتشري من ال PC، جميع المتصفحات الان كتقول لك واش بغيتي t'enregistrer la carte bancaire ديالك في المتصفح. عمرك ديرها. علاش؟ لانه الا مشات pirater لك ال PC او دخلتي شي site اللي هو malicieux، يعني خبيث، فراه المعلومات ديال البطاقة الائتمانية ديالك غادي تتسرق لك. وبالتالي ما تن enregistrer يوش la carte عندنا، لا في شي site web شريت من عنده، لا كذلك في المتصفح ديالنا. فنتمنى ان هذا الفيديو هذا كان مفيد بالنسبة لكم. تهلاو ليا في راسكم وردوا البال. السلام عليكم.